السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بمتابعينا الكرام، متابعين قناة الحياة الزراعية. أهلا وسهلا بكم في يوم جديد ونبات جديد، وإن شاء الله يكون يوم علينا وعليكم سعيد. النهاردة هنتكلم عن نبات الاسبرجس. الاسبرجس نبات في منه ست سبع أصناف. بيتسمى الاسبرجس في كل 90% من الدول العربية بتسمي فيها الاسبرجس، هو اسمه حتى العلمي برضه اسبرجس. في الاسبرجس الموجود حاليا عندنا النهارده اللي احنا عاملين عليه الفيديو النهارده، اللي هو الاسبرجس الخشن زي ما انتم شايفين كده، او الهوا. في بعض الدول العربيه بيسموه الهوا. طبعا احنا بنقول الاسماء اللي بتتقال في بقيه الدول، لان احنا مش كل مش مصر بس مش مصريين بس اللي بيتفرجوا علينا. الدول كلها بتتفرج، فبنحاول نجيب كل الاسماء اللي احنا بنتوصل لها يعني. زي ما قلنا، هو في بعض الدول بتسمى الهوا او الاسبرجس الهوا، او الاسبرجس في مصر وفي في بقية الدول يعني. لكن هو اسمه بالفعل العلمي اسبرجس. طيب، زي ما قلنا النهارده هنتكلم عن الاسبرجس الخشن. في منه الناعم، وفي منه دول القط، وفي منه الكوشه، وفي منه بينطق على حاجه بتتاكل برضه اسمها اسبرجس، اللي هو الهيليون. او هي اصلا هو اصلا الاسبرجس ده من هو العيله اسمها عيله الهيليون. آه طيب، الاسبرجس اللي عندنا احنا زارعينه بره في مركل بره الباب، يعني في فخاره بره البيت يعني. زي ما انتم شايفين، حتى انا زارع معاها كمان حاجه تانية، اللي هو العود الايدينيوم. زي ما انتم شايفينه كده، ده الجذع بتاعه الايدينيوم، ومن حواليه الاسبرجس ومهدل ما شاء الله زي ما انتم شايفين كده. طبعا هو منه كان اليومين اللي فاتوا كان حر شويه، فهتلاقي بعض الاجزاء منه اطرافه مصفره شويه، ده من شده الحراره. هو مش متعرض للشمس القويه المباشره، يعني هي شمس بس شمس ما تعتبرش شديده قوي. طيب، زي ما قلنا هو بيعيش بره البيت وممكن يعيش جوه البيت، بس يعني انا يعني جوه البيت ده بيبقى صعب شويه في الاعتناء بيه، بيحتاج وقت عما يتأقلم على الجو، ولازم إضاءة تبقى كويسة. نبات ما هوش سريع النمو قوي ولا بطيء، يعني هو متوسط النمو. ما بيحبش الري الكتير برضو. تسميد كل شهر برضو، زي ما قلنا قبل كده أغلبية النباتات هو كل شهر التسميد. طريقة الإكسار بنعمل له إكسار بطريقتين. الطريقة الأولى اللي هي بالتفصيص، والطريقة التانية بالبذور. زي ما انتم شايفين، هو احنا ده عندنا فيه اهو بذور. شايفين زي ما انتم شايفين، دي البذور بتاعته الحمرا دي. انا معايا كيس هنلم فيها البذور، هنلم فيه البذور بتاعة النبات اهي. زي ما انتم شايفينها ابتدت تحمر، زي ما ابتدت تحمر كده ان هي ابتدت تستوي. هنجمع شوية منها، هي المفروض نجمعها كلها، بس طبعا عشان ما اطولش عليكم الفيديو انا هطول اخد منها شوية علشان ايه نزرعهم قدامكم. سهل جدا جدا الطريقة ان انت تزرع من البذرة بتاعة الاسبرجس. على فكرة العيدان دي أغلبيتها كلها مزروعة، يعني اللي مزروع ده كله تقريبا مزروع من البذور. أنا عايزكم تاخدوا بالكم عشان في شوك، زي ما انتم شايفين دخل في ايدي شوك، معرفش هتبان ولا لأ في الكاميرا، بس دخل فيها شوكة اهي. مش مشكلة، نبقى نطلعها كمان شوية. طيب خلاص، هنجمع بقية البذرة، وبعد كده هناخدها نزرعها في الآثار. الاسبرجس يا جماعة من النباتات الجميلة، هو خضار طول السنة. ما بي يعني اللون الخضرة بتاعته ما بتفرقش على طول السنة. في خضر لونه أخضر يعني. طيب، لما تبقى لسه خضرة زي كده البذور يا جماعة ما تشيلهاش، لسه ما استوتش، دي مش هتطلع لك أصلا بذرة. لازم تحمر خالص، بعد كده بتعرف إن هي استوت وعايزة تتشال. طيب نخش على اللي جوه شوية، هنا هنلاقي برضو شوية تانيين اهو. ناخد البذرة زي كده اهو، زي ما انتم شايفين. هناخد اللي احمرت بس، مش اللي ايه، مش الخضر.
تاخدوا بالكم يا جماعه انه في شوك. دايما الاسبرجس بيبقى فيه شوك، حتى الناعم منه، يعني حتى الاسبرجس الناعم هتلاقوه برضو هتلاقوه فيه شوك. فاللي بيشتغل ياخد باله، يبقى لابس جوانتي، مش هيلبس جوانتي يبقى حريص، لان هو فيه شوك، والشوك بتاعه بيبقى رفيع، ممكن يخش في ايدك، بقى صعب بقى ان انت تطلعه يعني. بس عشان احنا متعودين فعادي بالنسبه لنا الموضوع ايه، كل يوم فيه شوك، فخلاص متعودين ان احنا كل يوم عندنا في شوكة في ايدينا، فمفيش مشكلة. هو في كتير طبعا بذرة ما شاء الله. زي ما انتم شايفين، فهنحاول نجمعها ونزرعها ان شاء الله. طيب خلاص احنا جمعنا البذرة، وهنروح على الترابيزة عشان نوريكم ازاي بنعمل عملية الزراعة من التفصيص وبالبذرة. زي ما انتم شايفين يا جماعة، احنا رجعنا دلوقتي للموضوع ازاي هنعمل اكسار. ادي البذرة اللي احنا جمعناها من الشجرة، او من الاسبرجس، سوري من الشجرة، من النبات يعني. تمام، زي ما انتم شايفين كده اهو. بنيجي بص تفتح كده وجواها بذرة سودا، هي البذرة السودا دي اللي احنا هنزرعها. تمام، شبه الفلفل الاسمر، تلاقيها لونها اهي. تفتح واحدة تانية برضو، لو لقيتها غير لونها غير لون الاسود ده هي مش ناضجة ومش تنفع تتزرع. تمام، واحنا عندنا ايه اهو، حبايتين. بتدوس عليها وبتاخد منها اهو، زي ما انتم شايفين كده. احنا كنا جامعينها لونها، وفي بعض الأوقات بتبقى الحباية الواحدة فيها اتنين، يعني البذرة الواحدة زي ما انتم شايفين كده اهي، فيها بذرتين، بتبقى كبيرة شوية في الحجم وهتلاقي فيها بذرتين. طبعا بس عشان انا مطولش عليكم الفيديو، انا هوريكم بس الزراعة ازاي. ودي تجربة ناجحة يا جماعة، انا اشتغلت بيها كتير بصراحة. بص اهو، حتى هتلاقي الناس اصحاب المشاتل كلهم شغالين كده. لو هو ما بيشتريش بذرة من بره وهو عنده سبارجس كتير، هتلاقي عنده البذور بيجيبها من النباتات القديمة اللي عنده شوية. خلاص طبعا انا مش هطول عليكم، انا عندي بقية البذرة بس انا بوريكم ازاي. وبعد كده بنجيب عصاية او قلم، عندك قلم في البيت او عصاية زي كده، وتبتدي تفتح. انا معبي القصاري بيتموس وعلى الوش رملة. هقول لكم ليه الرملة على الوش. انا عشان خاطر البيتموس اللي عندي شوية هش، زي ما انتم شايفين كده. البيتموس ده النوع يعني مش ما فيهوش نسبة رطوبة عالية، فما بيقبلش المية بسهولة، فبضطر احط على الوش زي ما انتم شايفين كده نسبة من الرملة، عشان تقدر تسيطر على موضوع ان البيتموس ما يطفش في الفترة الأولانية على الأقل، عشان البيتموس ما يطلعش بره القصرية وإيه بعد الري ما يطفش فوق المية ويبتدي يخرج بره القصرية. طيب هنبتدي نعمل فتحات صغيرة اهو، يعني نص عقلة صباع كده لتحت كده اهو. فتح زي ما انتم شايفين. ده لو انت للبيت ممكن تحط 3 4 وحدات مع بعض، يعني انت ممكن تحط 3 مع بعض، 4 مع بعض، ما عندكش مشكلة، 5 مع بعض ما عندكش اي مشكلة اهو. بتسقط البذرة زي كده، بتسقطها في الفتحة اللي انت عملتها. تمام،
زي ما انتم شايفين كده. بتبتدي تعبيها كلها، وبعد كده بتبتدي تقفلها بصباعك ببسيط خالص كده اهو، زي ما انتم شايفين او كده اهو، وبتديها رية كمان وبتسيبها. خلاص، يبقى احنا كده خلصنا موضوع البذور. انا بس ايه هكمل بعد ان شاء الله الفيديو ما يخلص، هكمل بقية الفتحات علشان اكمل بقية الزراعة. خلاص، ده بالنسبة لموضوع الزهور. طيب نخش بقى على التفصيص. التفصيص زي كل النباتات اللي احنا بنفصصها قبل كده ووريناكم ازاي بتتفصص. تمام اهو زي كده. وبتبتدي يا بسكينة، بتفصص بسكينة او بتفصص بايدك زي كده اهو. ده جزء بتنقله لوحده في قصرية تانية، يبقى كده عندك نباتين مستقلين زي ما انتم شايفين. ادي واحد والتاني اهو. هو في درانات زي ما انتم عارفين اهي، شايفين الدرانات دي اللي بيطلع منها الجذور وبيطلع منها الخلاف الجديد. تمام. والتانية دي بتزرعها في قصرية تانية اهو. وبعد كده بتسقي كده، يبقى عندك ادي نبات. لما يكون عندك حاجة مصفرة زي كده شوية بتبتدي تعمل لها كده شوية، بس بتلاقي الورق الأصفر ده كله وقع وبيرجع النبات زي الفل زي ما انتم شايفين. طيب كده خلصنا الطريقتين واتكلمنا عن الاسبرجس. الاسبرجس نبات جميل سهل في العناية برضو، مش صعب. طريقتين الإكسار، الري زي ما قلنا قبل كده ما ترويش النباتات الخارجيه، رويها كل يوم ما عندكش مشكله. يعني نبات زي كده بره في الصيف في الحديقه بتاعتك رويه يوم ويوم كل يوم، ما عندكش اي مشكله. في البيت خفف الميه على قد ما تقدر. الاضاءه بيحب الاضاءه العاليه، ما بيحبش الاضاءه الضعيفه ولا حتى المتوسطه. يعني حتى المتوسطه مش تنفع معاه. تمام. هتلاقيه ابتدى ورقه كله يسقط ويصفر. تسميد مرة كل شهر ما عندكش مشكلة. الإكسار زي ما قلنا بالطريقتين وريناها لكم. ويا رب يكون الفيديو عجبكم ويكون استفدتوا. اللي ما عملش اشتراك يا جماعة يعمل اشتراك في القناة، اللي ما فعلش زر الجرس يفعل زر الجرس عشان يجيله كل جديد. ونتقابل إن شاء الله في فيديو تاني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.